شفتي باش مزيان تكون في الجهة الغالبة، تكون مع الرابحين ومع الاقوياء. حنا دابا عاد غادي نتسناو هاد السويد ولا الاتحاد الاوروبي يقول لنا احد ابرز الحلول هو الحكم الذاتي. حنا النهار اللي دونالد ترامب والولايات المتحدة الامريكية وجوجل، الخريطة ديال جوجل حتى هي داروا خريطة المغرب كاملة مكتملة، ودونالد ترامب فيرما عليها وسنى عليها، سال اللعب. لا سويد لا دنمارك لا اي دولة ما تقدرش تهز الراس وتقول لا. علاش؟ غنرفعوا لها الضرائب، عقوبات اقتصادية، اري لي رزقي اللي كنتسالوا لك، المهم غادي نخنقوها. لذلك كلهم كيخافوا. ها باش مزيان تكون مع الجهة الرابحة، مع الجهة الغالبة. تتلوموني علاش انا مع الامريكان؟ على هذا الشيء، لانهم يا ملويتوا لي في يديا وفي دراعي، ولكن اليوم يا ويلو شي واحد فيكم يقرب جهتي. المغاربة فيقوا وعيقوا، الله يرحم لكم الوالدين. علاش اساسا جيراننا داروا البوليزاريو؟ باش عمرنا ما نطالبوهم بالصحراء الغربية. اما الصحراء الشرقية هذيك ما فيهاش المشاكل، الصحراء الغربية خايفين، هذاك هو الشغل الشاغل ديالهم. غار جبيلات، قولوا لي عاوتاني كيفاش؟ غار جبيلات تناقضون العهود. ايوا سيادي، هاد الحملة الشرسة اللي كيتعرض لها القجع وامثاله في المملكة المغربية، هاد البلباله ديال الكولسه اللي نايضه لينا على المنتخب، ما هي الا الهاء. من اجل ماذا؟ الهاء المغاربة باش ما يبقاوش يهضروا على الصحراء الغربية، لانه اي واحد فيكم تيدير موضوع او فيديو على الصحراء الغربية وتيكون الصوت ديالو واصل والفيديو ديالو مسموع، تيخافوا، تيطلع لهم الدم، لانه بصح هذاك حقنا ومازال غيرجع لينا. اليوم كنشوفوا كيفاش كبير المستشارين الامريكي ديال دونالد ترامب بوريس كيمشي عند عمي عبد المجيد. عمي عبد المجيد اللي كانت عنده زيارة لين البوليزاريو، جا عنده بوريس قال ليه ايه وفين هي؟ ما عندنا ما نديرو بميريكان، وحنا ما كنخافوش بميريكان، وحنا ما كنديروش نتوما. ابدي خليوني نبقى الخابيه، خليوني مساده حتى شي نهار ونجبد اشنو اللي فيها. فين انتم استقبلتوه تاني مرة وجا جبد لكم ودنيكم وقال لكم والله مشيتو شفتو البوليزاريو ولا مشيتو درتو هذيك الزيارة تتن. ولا عمي عبد المجيد تيقول لهم قلبوا لي على الحل، ما خصوش يبان بانه ضعف مني، بانه اوامر من عند بوريس انني ما نمشيش. قالوا له اش نديرو؟ قال لهم ما شغليش، قلبوا. قالوا له العجاج، الريح، كاين غير شوية. قال لهم ديروه درجه خطيرة من لون برتقالي. كيفاش؟ لغاو المدارس، لغاو القراية. علاش؟ باش عمي عبد المجيد ما يركبش في الطيارة ويقول لهم كان الريح كتير. الله يعز الحكام، الله يعز الحكام. ايوا كيفاش؟ اما احسن نكون مع الجهة الرابحة ولا نكون مع الجهة الخاسرة؟ وفين هم اصحابهم؟ كلهم ملهيين. ايران ملهيه في حربها، روسيا ملهيه في حربها، الصين مقاتله مع العالم، الاتحاد الاوروبي ملهي، فرنسا على فرنسا هي سبابنا، والله ما نسمحوا لها. السلام عليكم. فيقوا، الصحراء الغربية، الصحراء الغربية ديروا عليها فيديوهات، ديروا فيديوهات على الصحراء الغربية. انساو عليا الكره، انساو عليا اي حاجة. الصحراء الغربية نريد استرجاعها. يلا، مطلب شعبي وطني مغربي، الصحراء الغربية. كاع الناس المؤثرين يديروا فيديو عليها، الله يرحم لكم الوالدين. يلا السلام عليكم.